الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد الحج أشهر معلومات وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وقال النبي صلى الله عليه وسلم المجالس بالإيمان وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة ميراث المؤمن وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة إماءة الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأسلم حياء عثمان وأخزاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة الحمد وصلى الله وصلى رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله في أصحابه لا تتخذوا من بعده غرضا فمن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم والسلطان المسلم ذل الله في الأرض من أهان سلطان الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون कंधे के साथ कंधा मिलाकर सफ़ों को सीधा फरमा लें शलवारें कफनों से ऊपर कर लें किसी भाई के पास मोबाइल पूरा तो बंद कर दें छोटे बच्चे पीछे वाले सफ़ों में चले जाएं बड़ों को आगे जगह दे देना अल्लाहु अकबर